محضر نور الدين، ولاية تيزي وزو. 2009 كنت مع الماك حتى 2017. من la fin 2012 جاو عندنا صحاب الماك، ومن بعد كي يديروا les réunions في تيزي وزو ولا في les points sensibles زعما نتاع الماك في تيزي وزو، يعيطوا لي عندي، يعيطوا لي ليا، وكاين جماعة واحد اخرين صحابي، puisque نتبزنزو في السلاح وكاع. كاين جماعة اللي يقدرونا، كاين جماعة اللي يخافونا. ثم كي نريحو حنايا ما يديروش النش ولا يخربوا الماك هذو ولا يريحوا tranquille. c'est pour ça يعطوا لي confiance، انا ندخل في نخدم. خدمت شوية في معاهم. كاين بزاف نتاع الماك، واحد ستة ولا سبعة نتاع الماك. كاين مبجايه، كاين مشداله نتاع بويره، جاو عندنا مشداله نتاع بويره، كاينوا زوج نتاع بجاية ثاني، نتاع اقبو كيف كيف، نتاع تيزي وزو. الجماعة نتاع الماك هذوك جاو عندنا، قال لنا: يا ولدي نور الدين، puisque نتوما راكم تبزنزو في السلاح وكاع، قال يا ولدي est-ce que تنجموا تجيبوا لنا سلاح؟ انا نمشي وين نلقى سلاح، وين نلقى سلاح نشريها، négocier معاهم نشريه. كي نجي، كي نوصل عندهم، نقولوا par exemple انا شريت الحاجه، ندي chaque حاجة ندي 5 ملايين، بالك 10، كاين حاجة اللي ندي 10 ملايين. ماشي وحدي، انا وصحابي. فرحات فرحات يجيب دراهم، يعطي les juifs، يعطوا له دراهم، ماروك تمد دراهم، يمدوا له دراهم partout. كانوا عندهم غير كيما عندهم 100 180 186 مليار نتاع الدينار نتاع الجزائر. على بالي même وين حطوا هذوك دراهم، حتى النهار برك اللي سمعوا كاع جماعة نتاع الامن طاحوا على، قبضوا هذاك الطوموبيلات وطاحوا على جماعة نتاع الماك، يبداو يخبيو شويه. كانوا جماعه يخلصوهم فرحات فرحات ومع ال trésorier هذوك. كان ماشي غير فرحات مهني، فرحات مهني يعطي برك les ordres ملهيه. كانوا ال problème راهم هنا les gens normal كيما انايا، يجيو عندي يقول لك: ولدي نور الدين، عندك tant chaque شهر، عندك tant par exemple عندك 20 مليون chaque شهر. هما دوكا puisque حنايا شريناهم les kalachs و les fusils à pompe والزويجات هذوك و les PA هذوك. جماعة هذو من تاع الماك اللي بعثوا هذاك باش يدربوا، كي يدخلوا هذاك العباد، كي يجيو لهنا يدربوا العباد واحد اخرين باش ضد الدوله نتاع الجزائر، باش تنوض direct يديروا الفتنه. انا فهمت هكذا. صاحبي هذاك ما يعرفش كيفاش يركب البومبات، كيمد يمد الطوموبيل وجماعه يركبوا البومبات هذوك. كي يكملوا البومبات على 3 ايام ولا يومين ولا، وانا ما على باليش باللي كان كانت كانوا البومبات داخل الطوموبيل هذا. قلت له: كيفاش تقتل الغاشيه؟ قال لي: يا ولدي، هاوليك عطاو لي 700 مليون وقالوا لي باللي مازال القدام، قالوا يكون ينجحوا هذوك مازال les autres ولايه. كي سلمت روحي، كي رحت عندهم، قلت له صاحبي فيرسيو له دراهم 300 مليون، بقاو حتى ل 700. قلت له: يا ولدي، رحت عنده نبدا نهضر، قال لي الطوموبيلات هذوك والبومبات وكاع. قال لي هذاك نتاع الامن، قال: est-ce que عرفت البلايص نتاعهم؟ انا قلت له: عرفت البلايص نتاعهم. قلت له parce que واش هضرت معاه انايا، قلت له كاين البومبات هذوما وكاين TNT عنده واحد في السلاح وكاع. هذوما كاع نتاع الماك، هذوما فرحات وجماعه اللي شراوهم. قال لي: يا ولدي، لازم دروك نبداو بالبومبات هذوك باش ما يموتوش الغاشيه. قال لهم بعد ساهل السلاح هذاك، ومن بعد نروحوا للسلاح وال TNT. قال لي: نروحوا قبل البومبات ومن بعد TNT ومن بعد السلاح. كاين العباد النهار واش وجدوا لثم العباد اللي كاميرايو باللي يقول لهم: شوفوا الدولة نتاع الجزائر كيفاش دير القبايل، كيفاه زعما باش يدير باش يخدموا الفوضى، باش تدخل من شوية guerre civile، باش هان الدويه تحقر يقبايل، تحقر الشعب. بغانا دخلنا problème غير يقبايل ياك الدويه، parce que كاين العباد اللي كاميرا ويبعثوا هذوما للخارج الفرحات، ومن بعد الفرحات يديهم فوق كاميرا كلش كلش كلش. ما كاش حاجة اللي صرات هنا ما كاميرا، كلش كلش، ايه كاميرا وكلش يديهم. par exemple تصرا كاش حاجة ماشي مليحة هنا في الجزائر، كانوا العباد من الماك spécial spécial ب les caméras كلش هي كاميرايو باش زعما كنا شمتنا l'image زعما ندويه وكذا الجزائر.